السلام عليكم ورحمة الله لكل المشاهدين الكرام. راح نقدم لكم سعر الأورو والدولار والعملات الأجنبية في السوق الموازي في الجزائر اليوم. سعر اليورو اليوم في الجزائر سكوار 2 جانفي 2023 بالجزائر العاصمة، ومن بعدها في بقية الولايات السوق الموازي. ادعمونا بلايك واشتراك حتى يوصلكم كل جديد، واللي عنده اعلان بيع او شراء او يعرف السعر في ولايته يكتب لنا في التعليقات ويذكر الولاية حتى يستفيد الجميع من كل الولايات وراه مشكور. نبداو بالاسعار في سوق سكوار بالجزائر العاصمة. دار سعر 100 اورو اليوم افضل سعر متوفر 2,175,000 للمبالغ الصغيرة والكبيرة، وكاين بعض التجار اللي خفضوا الاسعار الى 2,170,000 والمبالغ الكبيرة ب73. اما البيع يبيع لك 100 اورو 2,190,000. اما بقية الولايات كاين بعض التغير، راح نخبركم بالاسعار في نهاية الفيديو. تابعونا الاخير ودعمونا بلايك. الدولار الامريكي دار 2,040,000 حتى 2,050,000 المبالغ الكبيرة، اما البيع يبيع لك ب2,070,000. البوندا الجنيه الاسترليني البريطاني دار 2,480,000 للمئة باوند، اما البيع يبيع لك ب2,500,000. الدولار الكندي دار 1,520,000، اما البيع يبيع لك 1,550,000. اما في بقية الولايات السوق الموازي الدينار التونسي مازال مستقر عند 630 والبيع ب650. اما الدولار الامريكي في اغلب الولايات دار 2,040,000 والبيع ب2,070,000. اما سعر 100 اورو السعر الاكثر تداولا في اغلب الولايات اليوم 2,170,000، اما في الولايات الكبيرة وصل 75، اما البيع يبيع لك ب2,190,000.